طيب ركز معي، عندنا 6 كلمات مركبة مهمة جدا. أولا إيش يعني كلمة مركبة؟ يعني كلمة واحدة تتكون من كلمتين مختلفة. طيب مثلا الأزرق هذه كلمة لها معنى، واللي بالأسود كلمة لها معنى، ومع بعض يكونوا معنى مختلف أو تسمى كلمة مركبة. طيب خلونا نأخذهم بالترتيب. كلمة sun كلمة معروفة تعني شمس. طيب عندنا كلمة light تعني ضوء. طيب لو نجي نترجمها sunlight هي ضوء الشمس، المعنى بالعكس من اليمين لليسار. طيب كلمة bed تعني سرير، وكلمة room تعني غرفة. الترجمة الحرفية غرفة السرير، وهذه الترجمة غير صحيحة، إنما bedroom تعني غرفة النوم. طيب كلاس لها عدة معاني، منها حصة دراسية أو فصل دراسي. لما نضيف لها كلمة روم واللي هي غرفة، صارت غرفة الصف أو غرفة الفصل الدراسي، اللي هي مثلا غرفة فيها طاولات، فيها سبورة، أستاذ ومعلمين. طيب كلمة باسكت تعني سلة. طيب كلمة بول كلنا نعرفها تعني كرة. باسكت بول تعني كرة السلة، هي رياضة معروفة. أو نفس فكرة فوت تعني قدم، بول تعني كرة القدم. طيب نفس الفكرة هنا. هاند تعني يد. وشيك تعني يهز أو يرق الشيء، اهتزاز من الهزة. طيب لو نجي نترجمها ترجمة حرفية هز اليد، لكن الترجمة الصحيحة المصافحة، لأنه نهز اليد فيها تسمى المصافحة، هاند شيك. آخر كلمة بوك كلنا نعرفها تعني كتاب. وستور تعني متجر أو محل. لو ترجمها ترجمة حرفية محل كتاب أو متجر كتاب، لكن لها معنى آخر معروف بين الطلاب، بتكون عليكم بالتعليقات. أتمنى تكونوا استفدتم، ومعكم الرحمن.